إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. النتيجة فاستجاب لكم. لكن في دين الشيعة خرج علينا المعمم الشيعي ياسر الحبيب داعيا عوام الشيعة بالسجود والاستغاثة بالله، لا، بالسجود والاستغاثة بفاطمة الزهراء، أنهم يسجدون ويقولون يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني 510 مرات في سجودهم لغير الله تبارك وتعالى. يقول الإمام عليه السلام بعدما تصلي هاتين الركعتين وتسبح تسبيح فاطمة ثم اسجد وقل 100 مرة في السجود يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني، ثم ضع خدك الأيمن على الأرض وقل كذلك 100 مرة يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني، ثم عد إلى السجود مرة أخرى أسجد وقل كذلك، هاي صارت 300 مرة يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني، ثم ضع خدك الأيسر على الأرض وقل كذلك 400 مرة، ثم عد إلى السجود وقل كذلك 100 مرة و10 مرات، صار المجموع ايش قد؟ 510. تسجد تضع خدك الأيمن، تسجد تضع خدك الأيسر، تسجد، وهكذا إلى أن يبلغ المجموع 510 تقول فيهن يا مولاتي يا فاطمة أغيثيني. إذا كانت فاطمة تستطيع أن تغيث عوام الشيعة، فلماذا لم تغث نفسها كما يزعمون حينما عصرت بين الباب والحائط؟ الحكم لك أيها الشيعي العاقل.